عليكم الخوت، اش اخباركم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم طلعنا بهذا الفيديو هذا. اول حاجة بغيت نعتذروا للعساس ونعتذروا لخونا عثمان. الصراحة تلاقينا به ووقع واحد سوء تفاهم بيناتنا وبين العساس. الخوت كيتغيروا بيناتهم، قدر الله ما شاء فعل. حنا كنبغيو الناس ديال طنجه، كنحبوا الناس ديال طنجه، ما عندناش مشكل معاهم نهائيا. كنعتذروا من خونا عثمان، كنعتذروا من العساس، كنعتذروا من الناس ديال طنجه. تلاقينا صدق في الشكل، اقسم بالله كنا غالطين فيه بزاف، وانا كنعتذر منه بزاف. المهم اخوان، لا هو ولا الناس ديال طنجه. وبالنسبة للعساس راه بحال بانا، اقسم بالله كنعتذروا منه، حنا راكم عارفين باقيين صغار. وشوفوا. راه سوء تفاهم وقع وصافي. سمعوني الاخوان، اول حاجة سمعوا، اول حاجة كنعتذروا من السيد اللي وقع لنا معاه المشكل اللي هو العساس. ثاني حاجة كنا دابا مريحين مع خونا عثمان، السيد الله يعمرها دار، والله العلي العظيم ان شاء الله يعمرها دار. هو بفعل ردات فعل، حنا راه ما نغلطوش شي واحد بوانا. اي واحد غتكون كنا معصبين وصافي، هادشي اللي راه ما نقدرش انا نغلط شي واحد بوانا. وقع سوء تفاهم بيناتنا. وكنعتذروا من خويا عثمان لحقاش داك السيد ما كناش عارفينه قبل، فاش تلاقينا معاه عرفناه. والله يرحم لكم الوالدين، الناس طنجه كنموتوا عليكم، تنبغيوكم. راه جينا نطلع هذا الفيديو لحقاش كان ساعات غضب، هادشي اللي كاين. سمحوا لي نطلبوا منكم السماحة. اقسم بالله. والله.